سي العلامي. مساء الخير، مساء الخير، مساء الخير. فهمتي؟ سي bon بشير. appétit. ما عرفتش واخا الفيديو ما عرفتش غتلوحو انت واخا العلامي كتغفلني، كنقول صباح النور كنلقى في العشيه مساء. تلقى في العشية معك. كيسحبنا ماشي هو هذاك، ولكن تحياتي. ماشي مشكل. مرحبا بكم عندنا عاوتاني القناة ديالنا اللي غاده تبارك الله بواحد السرعة هي هذيك، غتوصلوا المليون، فهمتي؟ واعدوني باش توصلوا المليون. مليار. شفت لكم اسيدي جاكار، العبار ديالو 2 متر ونص على متر ونص، يعني شي حاجة غزاله، والثمن ديالها تا هو كذلك زوين. انا نطلق من كاملين العالم. شنو يجي هذا سي بشير؟ شنو يجي؟ هذه شنو يجي؟ جليليبه، يعني كيف كنقولوا حنا demi-saison، واللوينات ديالها كلهم اللوينات اللي غادي تشوف كلهم اللوينات متميزين. لون. لا يعني ماشي ديال القفطان، جلابه، قميص، شنو هو؟ هي كيجي قفيطين ويجي كذلك جليليبه، واللي بغى يزيد يجي عليه حتى شي تا قميص. حاجة يزيد عليه عاوتاني حتى شي حاجة بغا ديروا قفيطين للدار في هذا الوقت هذا راه وقته هذا. بالنسبة للوينات ديالو اللي كتشوف كيف معايا، يعني راه كاع الوينات زوينين. هذا ال noir. noir، واه باين. ال noir ديالو خطير، هذا هو اللي غنى عليه، يقول لي لمليحتي في الخمار الاسود طعنت عابدين متعبدين. هذا سي بشير ولا يعني لا بغيت ديرو حتى على حساب رمضان ان شاء الله، الثوب ديالو يعني خفيف زوين. الثوب ديالو، لكن بالنسبة للثوب ديالو اخا العالمي ما عندي ما نقول. صراحة صراحة واعر. متقون منسوج بواحد الطريقة اللي يعني كيف كنقولوا حنا مدعون، ما كاينش ثوب غادي تشنتف ليك ولا غادي تحاوز ولا غادي تمزق. هذيك الخدمة ما كنديروهاش وما تسلكناش كيف كنقولوا حنايا، هذيك الخدمة خاطئه وبعادين عليها. بالنسبة للثمن ديالو كاع ما سولتيني على اخا العالمي، الثمن ديالو راه 200 درهم هذا البرومو هذا، يعني الثمن ديالو الاصلي كيف كنقولوا 350 درهم. جاكار سقسي عليه في اي بلاصة اخرى، وعاد جي عندنا حنا كيف حي الحسني شارع افغانستان برانس. هذا راه مضياف، هذا خيط ديال يعني ديال اللون اخر. العبار ديالو كيف قلت لك 2 متر ونص على متر ونص، وما كيتكمش ما والو اختي، ما تشغليش بالك، يعني كيف ما قلتي جلستي نوضي كيرجع الثوب ديالو كيف ما كان، ما كاينش الغلط. ها انت كتشوف معايا اخا العالمي، والثمن راه كيوريك عاوتاني. سولي على راسك، يعني عطى الله القصاريات، عطى الله موالين الثواب، سقسي على راسك عاد اجي عندنا. بغيتي نليفريو لك راه حنا نليفريو لك، بغيتي تجي عندنا المحل نهار كبير هذاك ويحصل لنا الشهر. عندك ما تضيف السي العالمي؟ عندك اخو علاش تسولني نجاوبك دابا بصراحة وبالزربه. ها انا سيدي شوف vert d'eau، vert d'eau بغينا ندخلوا في الخياطة كيف كنقولوا، راه غنخلي العالمي هو اللي غادي يدير لكم واحد الفيديو يعني غدا او بعد غدا ان شاء الله. بالنسبة للخياطه هذا vert d'eau لوين زوين، هذا خزي، عشاق الخزي عاوتاني كذلك، بغيت تدخلي معاه مثلا شي orange. يلا بغينا نسولك سي بشير، دابا هذا بغيت تخيطو، بزاف ال clients كيقول لك باش نخيط هذا اللوين هذا اللي خديت من عندكم، بحال مثلا هذا. اييه، هذا السؤال اخويا العالم مهم وكيعجبني. غير مرة مرة نعطيهم. وقليل اللي فاهم هذه القضية هذه اخويا العالم، حيت كيبقى بالنسبة للسن، السن عنده دور كبير في القضية ديال اللبس ولا في طريقه ال garnage ديال اللباس، يعني ديال اللوان على حساب السن، السن هو اللي كيحدد. نقدر نقول لك مثلا ولا صغيرة يعني. اييه، دريه صغيرة مثلا تقدر تمشي لوينات flashy، اي لون ديرو هنا شاعل يجيها. وبالنسبة لمراه كبيرة انا من الاحسن كنصحها ال dégradé ديالو، ولا ما بغاش دير ال dégradé ديالو كيف كنقولوا حتى هي غامرات غامرات، ما تفوتش ال noir، يعني بال noir راه كيجي مغيز، كيجي كيف كنقولوا كتبقى جلابه او القفيطين كيبقى ادمي. بالنسبة لل blanc cassé، الهضرة اللي قلت لك على هذا الفيغ الزيتي مغلوق، يعني راه كذلك تمشي حتى في هذا اللون هذا. هذا بغيت نخدموا مثلا بشي corail كيجي غزال، بالخزي، بال vert royal، ال vert bouteille، ال vert روطانه، الموف مغلوق، الموف مفتوح، هاد اللوينات كاملين كيمشيو كذلك مع ال blanc cassé هذا. واللي عروسه عاوتاني او حاجة راه كتخلي غير اللون في اللون. هاد اللوين تا هو زين اللي هو bleu jean، يعني تا هو راك عرفتي ال bleu jean تا هو كيقبل بزاف الالوان، كيمشي مثلا مع الفيشيا، كيمشي مثلا مع ال bleu marine، كيمشي مثلا مع كذلك ال noir، يعني بزاف البرونز. اللوينات كامل كيمشيو. هذا عاوتاني ال nude، ال nude اللي هو clair، يعني غادي ال beige champagne، هذا تا هو لوين زوين. وهادشي كلشي اللي كنقول لك راه 200 درهم، يعني 4000 ريال، 200 درهم، 20000 فرانك، 4000 خضرات. وهاد التروام هذا cadeau من عند سي بوشعيب، هذا هادشي الالوان اللي كيعطيكم. هذا الصراحة ديال اللوان كيف كنقولوا راه بالمجان، ما حاسبيناش. هذا عاوتاني bleu roi اللي هو مدعون شوية وفي نفس الوقت بغيت نقول مغلوق شوية. هذا تا هو راه كيقبل مثلا الصفار، كيقبل ال rose indien، كيقبل ال argenté، كيقبل يعني اللوينات اللي هما شاعلين، كيقبل l'orange. يعني قلت لك على حساب السن، انا كنقول هاد اللوينات اللي هما كيكونوا طالعين بالنسبة للمراة كبيرة ما تلبسهمش. وكاين واحد النوع اللي كتلقى عنده مثلا 70 عام وباقا كضرب يعني اللوينات، ما عندهاش مشكل، تلبس اللون اللي تشهات ما كتسوقش، هذا كيف كنقولوا برافو عليها، كتلبس اللون اللي عجبها، ما عندهاش اللبس يعني زعما هي كتقول على ذوقها، هي كتقول السيدي السن ما عندوش علاقة باللبس، ولكن الذوق ديالي انا والراي ديالي انا وحكم التجربة ديالي كنقول لها بالعكس، السن عنده علاقة باللوينات، اللوينات اللي كيكونوا كيف كنقولوا حنا ادميا محترمين يناسبوك، او لا مثلا شي لوينات اللي هما ما كيجيوكش لا بالنسبة للبشره ديالك ولا بالنسبة للسن ديالك. هاد اللوين تا هو غزال العالمي، تا هو عجبني بزاف، ولون كيطير، و surtout البيضات كيموتوا على هذا، غير كتشوفوه كتقول لك باش ما كان رخيص. ها نسي 200 درهم. وهذا الخدمة ديالو يعني كما كنقولوا دائما، يعني نص série. القطيب، البرشمان، الراندا حتى هي حيت خفيف، يعني كما قلنا نقدر نلبسو يعني ان شاء الله من هاد الوقيته هادي حتى رمضان ويدوز رمضان، يعني الصيف كامل تقريبا. صراحة زوين هذا، غزال، الثوب ديالو طايح طبعا. كاين عاوتاني هاد ال vermel وكاين بزاف ما يتقالش، بزاف ما يتقال العالمي كيف كنقولوا حنا، خاص غير اللي يشجعنا ويقول لنا شنو بغا ونعطيو شي حاجة اللي يعني ما يلقاهاش في بلاصة اخرى. ما غاديش نقول لك حنا واعرين، يعني فنانة حريفيه ذواقه وعندنا معلومات بزاف على هذا الشيء هذا، غير تيقولي اشنو بغيتي واشنو شاغل بالك وحنا نتعاونوا معاك. بالنسبة للتويبات اللي كنبيع لك دابا كيف كنقولوا الثوب، بالنسبة للتويبات راه كنعطيك شي حاجة اللي هي garantie، وكنعطيك شي حاجة اللي مضمونه، كنعطيك الجودة، كنعطيك ال qualité، كنعطيك العبار وافي، وكنعطيك الكلمه، وكنعطيك يعني طامع فيك باش نبقى نتعامل معاك المرة اخرى. شوف هذا اللوينات كيفاش تخدموا العمل، نتمنى يبانوا في التليفون، داخل فيه الترك وداخل فيه ال noir وداخل فيه ما عرفت شنو شي لوينات، يعني بحال اللي كيبان لي هذا 3 fils او 2 fils، يعني اللوينات اللي داخلين فيه زوينين. يعني هذا تا هو كذلك يصلح بزاف الحوايج. وتا بالنسبة للرجال اللي بغى يدير منه شي جبادور راه تا هو يجي، حيت ال ramage اللي فيه مخدوم بطريقة قندوره صراحة كيجي واعر حتى الرجال كما قلتي السي فكرتني في الرجال، حتى هو قندوره رجلي اللي باهي يجي غزال هذا. ها نسيت اللوينات ديالو كاملين. العمرة بغات دير العمرة هاد اللوينات. يعني وانا من عشاق هاد اللون اخر العالمي هذا، غنسرحوا لك صبر معنا. كنعشق هاد اللون هذا والمشتقات ديالو، ال rouge وال bordeaux ال cerise، هاد اللوينات يا سلام انا كيعجبوني. هذا اللوين نيت زوين، ها هو سرحته لك كيف كنقول لك la lisière، يعني راه كاينش داكشي ديال كندير لك ال original وبالثمن زوين اللي هو 200 درهم. ها انا ابونيني. صافي ان شاء الله سي بشعيب، ان شاء الله غدا ولا باش غدا الفيديو اللي كنا قلنا ديال الخياطة ديال بالنسبة للجوهره، ان شاء الله غدا ولا باش غادي ندير واحد الفيديو مفصل انا وسي بشعيب. ندوزو بخير. شحال سي بشعيب؟ j'aime وال partage. بارك الله.